عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 700، يعني هي نختتم بها 100 السابعة، ونقدم الشكر للأستاذ محمد أحمد صبحي منصور، محمد علي إبراهيم حجازي، يعني المصور والمخرج لهذه الحلقات، ونشكر الأستاذ أحمد فتحي الذي يقوم بترجمتها. ونحن لازلنا في موضوع دين التصوف القائم على القذارة. لما يكون واحد قذر لابد أن القمل ينتشر في ثيابه وعلى وجهه إلى آخره. من هنا ارتبط القمل بالتصوف وبالصوفية دليلا على دينهم النجس. وإحنا طبعا يعني نقول ونؤكد ونكرر أن الرجس يجعله الله جل وعلا على الذين لا يؤمنون والذين لا يعقلون والذين يتخذون القذارة دينا، فهم عندهم بقى رجس في قلوبهم وعندهم رجس بقى في سلوكهم، ويكونوا أنجاس وقذرين في العقيدة وأنجاس وقذرين في التصرفات. وبالتالي بقى طالما أنه هو يعني قذر لابد أن يتعايش مع القمل. من هنا بقى ارتباطا بين القمل والصوفية، وده من البداية. يعني الرائد الصوفي إبراهيم بن أدهم ده من أوائل الصوفية الكبار، يقول: ما سررت في إسلامي، يعتبر ده إسلام، إلا 3 مرات. كنت في سفينة وفيها رجل مضحك كان يقول: كنا نأخذ العلج من بلاد الترك. العلج يعني الرجل اللي هو غير مسلم يعني، هكذا، وكان يأخذ بشعر رأسي ويهزني فيسرني ذلك لم يكن في تلك السفينة أحقر في عينه مني. يعني الراجل بقى كان بيتريق عليه هو بالذات، يعني فأقول لك كان يعني يسر أو يسره هذا. والأخرى كنت عاليا في المسجد فدخل المؤذن وقال: أخرج، فلم أطق فأخذ برجلي وجرني إلى خارج المسجد. يعني بيذكر 3 حاجات انبسط فيهم أوي. الثالثة بقى: كنت بالشام وعلي فرو يعني، فنظرت فيه فلم أميز بين شعره وبين القمل لكثرته وسرني ذلك. يعني الفرو بتاعه ليه مليان أمل، فانبسط قوي. ده من علامة الولاية. لأهمية القمل بقى ولكونه دلالة على الوساخة والقذارة، فالصوفية اخترعوا له أحاديث، والغزالي من البداية تطوع بهذا، فيفتري أن النبي من الأنبياء، مش قال لنا اسمه إيه، قال لك يعني وقيل أو وحكي أن النبي من الأنبياء شكى إلى ربه الجوع والفقر والقمل 10 سنين، فما أجيب إلى ذلك، ثم أوحي إليه: لما تشكو؟ هكذا كان بدءك عندي في أم الكتاب قبل أن أخلق السماوات والأرض، وهكذا سبق لك مني، وهكذا قضيت عليك قبل أن أخلق الدنيا. أفتريد أن أعيد خلق الدنيا من أجلك؟ أم تريد أن أبدل ما قدرته عليك فيكون ما تحب فوق ما أحب، وتكون ما تريد فوق ما أريد؟ وعزتي وجلالي لأن تلجلج في هذا، لأن تلجلج في هذا في صدرك مرة أخرى، أمحوك من ديوان النبوة. شو رجل كذاب الغزالي بيفتري ان نبي من الانبياء قال لربنا كذا وربنا قال له كذا. يعني ربنا سبحانه وتعالى يعني تكرر في القرآن الكريم: فمن أظلم من افترى الله كذبا ومن كذب بآياته، ومن أظلم من افترى الله كذبا ومن كذب. تكرر 7 8 9 مرات، وخصوصا في سورة الأنعام، وفي سورة الأعراف، وفي سورة الزمر، وفي سورة يونس. ده واحد بيفتري بقى ان نبي من الانبياء قال لربنا كذا وربنا رد عليه كذا، ومن ضمنها موضوع القمل. وبعدين يعمل حديث ثاني وينسبه للنبي، يقول لك: لقد كان يزعم استغفر الله العظيم ان النبي محمد قال، استغفر الله العظيم، لقد كان الانبياء قبلي يبتلى احدهم بالفقر فلا يلبسوا العباءة، وان كان احدهم لا يبتلى بالقمل حتى يقتله القمل، وكان ذلك احب اليهم من العطاء اليكم. بيفترض النبي ذكر هذا. وبسبب غزو القمل واستعماره لأجساد الصوفية فقد احتاجوا إلى وظيفة دينية، وهي تفرية الفقراء. يعني كان القمل بيأكلهم، فعملوا
وظيفة بقى مهمة ان واحد يعني ايه يتخصص في انه يقعد يفلي في الامل بتاعهم. وراحوا عاملين حديث في هذا. والحديث ده يعني ذكره القشيري في رسالته، يقول لك: قيل أوحى الله تعالى إلى موسى: أتريد أن تكون لك يوم القيامة مثل حسنات الناس أجمعين؟ قال: نعم. قال: عد المريض وكن لثياب الفقراء فاليا. فجعل موسى على نفسه في كل شهر 7 أيام يطوف على الفقراء يفلي ثيابهم. الفقراء يعني الصوفية، ده كان لقبهم يعني. إذا كان في صوفية في عهد موسى، وكانوا مأملين برضو. وبعدين ربنا أوحى لموسى إن أنت إذا كنت عايز تبقى كويس اقعد فلي في الصوفية اللي عندك. استغفر الله العظيم. في العصر المملوكي اشتهر فقراء أو صار صوفية باسم المطوعة، وكانوا مشهورين بالشذوذ الجنسي، وكانوا يسموا الأطفال اللي هم يعني يفعلون بهم هذه الفاحشة يسموهم البدوات. وكانوا وظيفة البدوات الذين يفعلون بهم الفاحشة أن هم يفلون ثياب الفقراء زي ما النسوان تعمل يعني. ويقول الشعراني في آداب العبودية لأي واحد يعني عايز يخش ويبقى صوفي: أن يجالس الفقراء أصحاب القمل ويفلي ثيابهم. ده اللي يعمل كده بقى يبقى راجل يعني عمل عبادة. وقبيل العصر المملوكي كان السهروردي الصوفي اللي هو قتله صلاح الدين الأيوبي، كان مشهور أنه كان دنيء الهمة زري الخلقة دنس الثياب وسخ البدن، لا يغسل له ثوبا ولا جسما ولا يدا ولا قص ظفرا ولا شعرا، وكان القمل يتناثر على وجهي ويسعى على ثيابي، وكان كل من رآه يهرب منه. ده كان في العصر الأيوبي. ده راجل بقى السهروردي المقتول ده كان من الصوفية الفلاسفة، غير طبعا واحد تاني اسمه السهروردي الصوفي، ده راجل تاني. أما القمل المملوكي بقى لما اتسع التصوف وانتشر وتسيد فكان له بقى شأن تاني بقى. القمل بقى كان أصبح مشهور جدا تبعا لانتشار التصوف وتسيده. فالبدوي الذي كان يحتفظ بملابسه لأن تزوم على جسده كان من أهم مخلفاته التي لا تزال موجودة حتى في ضريحة المهراش. المهراش يعني اللي بيهرش بيه من القمل. ويقول العيني المؤرخ العيني، ده كان قاضي للقضاء، كان معاصر للمقريزي ومعاصر لابن حجر، يقول: وتسلط على الفقراء أي الصوفية قمل عظيم. يعني جت موجة قمل وتسلطت على كل الفقراء. يعني أصبح ده خبر بقى يستحق أن يذكر في الحوليات التاريخية. والكرامات بقى اشتغلت على القمل. الشيخ شمس الدين الحنفي دعا الله في مرض موته أن يبتليه الله بالقمل كما لو كان يعني محروما منه. يقول الشعراني: وحصل ذلك له قبل موته فتزاد القمل عليه حتى صار يمشي على فراشه. ويعلل الشعراني عن هذه الأمنية مزعوم ويقول: إنما يتمنى ذلك ليكون له أسوة حسنة بالأنبياء الذين ماتوا بالجوع وبالقمل. الله يخرب بيتك يا شعراني، في أنبياء ماتوا بالجوع وبالقمل. ولأن القمل يعيش الصوفية إلى هذا الحد الذي جعلهم يلصقونه بالأنبياء ظلما وافتراء، فإن بعضهم وجد مجال التخصص في الكرامات. يعني دخل القمل في الكرامات. الشيخ ابن عنان كان إذا غضب على أحد قال القمل: روح إليه. إذا زعم واحد قال له الأمل: روح يا أمل له. فيمتلئ قملا ويعجز عن تنقيته ولا يكاد ينام، فيمضي إليه ويقول يروح بقى يستجير بقى بالشيخ ابن عنان ويقول له. فالشيخ ابن عنان يقول له: ما رأيته إلا أتعمل شيخ القمل فيأخذه بيده ويرميه في الهواء. يروح جاي حاطط ايده عليه واخد الأمل كله ورميه، فينقشع القمل عنه. وظل القمل عادة قذرة سيئة مصرية تعبر عن القذارة الصوفية التي انتشرت في المجتمع حتى بعد العصر المملوكي. ومن أروع ذلك ما قاله كولوتبيك، وكان بيؤرخ لمصر في عصر محمد علي. يقول لك: وبالرغم من يعني الراجل ده راجل محترم جدا، يقول لك: وبالرغم من أن الدين الإسلامي قد فرض النظافة، فإن الأغنياء كالفقراء، يعني نتكلم عن المصريين، كثيرا ما تحوي ثيابهم القملة ولا يخجلهم وجوده،
ولا يعنون بإبادته وتطهير أجسامهم منه، بل يقتصون بما جبلوا عليه من الدعى والخمول على إمساكه بأطراف الأنامل والترحيل على الأرض بعيدا عنهم. ولدى أرباب اليسار أداة خاصة من الخشب في شكل البغرفة، اللي هو المهراش يعني، يحكون بها ظهورهم ليخففوا عن أنفسهم آلام وخزها ولسعها. يعني المؤرخ الفرنسي المسيحي هو الذي أنصف الإسلام، قال لك أن حكاية الوساخة دي مش موجودة في الإسلام، هي موجودة في المصريين، وطبعا لأن التصوف هو الذي نشر دين الوساخة. أهلا وسهلا بكم حبيبي ونجيكم نظرة قرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.